هنا بقى خلينا نركز في السؤال ده بقى مع بعض. The following criteria برضو في البلورال effusion suggests the presence of، وانا اقول لكم الاجابه في الايه في العنوان ده وبعد كده هنشرح هنا ايه الاسباب. لانها كان سترو يلو، وفي نفس الوقت specific gravity عاليه، بروتينز عاليه، سيلز عاليه، ماشي. ده في الاغلب ايه حاجه اسمها سيرم اكسوديت، ده حاجه التهابيه انفلاماتوري حاصله وفيها اكسوديت. وانا بقول الانفوسايس ليه؟ لان لو كانت نيوتروفيلز وباس سيلز بقت ايه بنتكلم على امبايما او باس، يعني هو ده الفارق. فانا عندي هنا حالات اللي هي بيبقى فيها انفلاماتوري كونديشن بس مش باس مش امبايما. بتلاقي طالما انفلاماتوري البروتينز اللي طالعه كتير، وبالتالي سبيسيفيك جرافيتي كتير اثناء والسيلز كمان كتير، على عكس اللي فات اللي هو كان ترانسوديت. في الحاله دي مخي يروح على تشخيص الايه السيرم ايه اكسوديت، ده حاجه انفلاماتوري اكسوديشن مش ترانسوديشن بتاع ايه فلويد نتيجه ايه ايديما ستيتس زي ما شفنا او كده. لا ده ترانس، ده اكسوديت من حاجه انفلاماتوري، وقلنا مش باس عشان كده الليمفوسايتس عاليه. وفي هذه الحاله ال لازم نضع في اعتبارنا النيمونيا، التوبركلوزس، الفيرال انفكشنز، روماتويد ارثرايتس، سيستميك لوبس، مالجنس، كل دول ممكن ساعات يحصل لهم انفلاماتوري تشينجز، بالذات الايه النيمونيا والتي بي فيرال روماتويد، كل دي تعمل ايه احيانا ممكن ايه سيرم ايه اكسوديت، اللي بنلاقي السبيسيفيك جرافيتي عاليه قوي والبروتينز عاليه والسيلز ايه عاليه كمان. ونشوف السؤال اللي بعد كده مع